الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله ما شاء الله. أحسنت وأجملت. والسماء رفعها ووضع إن المتقين في جنات الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. لله تكبير. لله تكبير. ما شاء الله. ما أحسن تلاوته وأجمل تلاوته وبارك الله فيك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان أحسنت وأجملت. الله ما شاء الله. والنجم والشجر يسجدان والسماء بسم الله الرحمن الرحيم. لله التكبير، لله التكبير. ما شاء الله. أسكر بنا شمرا شبله. ولا
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان القرآن আলো الحديث আলো قائد جيشان حنيف ما شاء الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما لله التكبير لله التكبير ما شاء الله اللهم زد فزد فبأي آلاء ربكما تكذبان الله ما شاء الله وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها خلق الإنسان
فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الله ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين الله فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء رب المشرقين ورب المغربين لله تكبير، لله تكبير. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بارك الله فيك. فبأي آلاء ربكما ما شاء الله يا عزيز وجليل تلاوات، ما شاء الله. القناة بشان حنيفة واستبعاد تلاوات شحن وعلاه، ما شاء الله. جزاكم الله خير، أحسنت. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الله ما شاء الله. ووالد وما ولد لقد خلقنا
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن ما شاء الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا البلد لله تكبير، لله تكبير ما شاء الله. أيحسب